السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ هعمل معاكم النهاردة الرز بلبن. هنعمله زي بتاع المحلات بالظبط. المقادير معانا اهي. معايا نص كوباية رز مغسولة بس مش نقعة ولا اي حاجة، مغسولة بس. ومعايا كوباية سكر. السكر طبعا حسب التحلية، حسب ما تحبي. معايا معلقتين كبار نشا. معايا لبن. معايا كيس فانيليا. ومعايا كيلو لبن بس مش غالياه. قربي كده يا مريم، اللبن مش مغلي اهو. هولع على النار اهي. هحط فيها الرز اهو. نزلت الرز كده كله اهو. هنزل عليه، هحط عليه نص لتر ميه، نص لتر بس. ماشي اهو كده. هسيبه لحد هغطيه واسيبه لحد ما يشرب الميه اللي فيه دي، يشرب النص لتر ميه اللي فيه دي، وبعدين نكمل بقيه الخطوات مع بعض. شربت الميه كلها اهي، الرز شرب الميه كلها. هيجي معايا اللبن اهو زي ما قلت مش مغلي. معايا كيلو لبن اهو مش مغلي اهو، لسه كنت طالع من الفريزر. انا هاخد من اللبن حبه للنشا عشان ادوب النشا فيه. خد حبه كده وهحط بقيه اللبن كله هنا اهو. برضو هسيبه لحد ما يغلي كده. هحط معايا كوبايه السكر اهو. كوبايه السكر بقى حسب التحليه، حسب ما انت بتحبيه حلو ولا ايه. يعني حطي السكر ودوقيه وشوفي لو عايزه سكر تاني حطي. بعد ما حطيت السكر كده، اول ما السكر بقى يدوب هبتدي انزل النشا واحط الفانيليا كده. حركت النشا كويس قوي عشان بس بتبقى مركزه تحت اهي. بصوا بيغلي ازاي. يعني ما تخافيش من اللبن عشان هو مش مغلي، لا هو غلى كذا مره اهو. اقلبه بقى كويس قوي اهو. امشي ايدي بقى فيه كده عشان ما يكلكعش من النشا اهو. هحط كيس الفانيليا اللي معايا اقلبه كده كويس قوي. اول بقى ما الاقي المعلقه كده ظهرها عمل غلاف كده، يعني اعمل بايدك غلاف كده، يبقى كده خلاص. بس لسه ما عملش اهو. هقعد اقلبه برده شويه كده لحد ما يعمل الغلاف اللي بقول لكم عليه كده اهو. عمل طبقه ايه عن معلقه اهي البيضه دي، يبقى كده خلاص. ندفع عليه بقى، ندفع عليه كده ونغرفه. هنغرفه بقى كده، نبتدي نغرفه. قوامه كده كويس اهو، حلو قوي. لما يبرد هيمسك شويه. لازم تحطي نشا. في ناس ما بتحطش نشا، بس هما بتوع الرز بلبن بيحطوا نشا. وما تقلقيش بقى من اللبن عشان مش مغلي ولا حاجه، لا ما تقلقيش منه. وبصي لونه ابيض ازاي، لونه ابيض عشان احنا ما غليناش اللبن. عشان لما بتغلي اللبن طبعا، لما بنغلي اللبن القشطه بتطلع فوق، فاللبن بيصفر شويه مع الغليان كده بقى. ما اصفرش ولا حاجه. يا مريم لو سمحتي عشان يطلع مظبوط. انا كده غرفته خلاص اهو. هجيب معايا هنا زبيب ومعايا جوز الهند. زوقيه بقى بالطريقه اللي تعجبك، باي حاجه تعجبك. هنحط كده ونحط حبه زبيب كده اهو. استني كده. بعد ما خلصته
جربوه بقى بالطريقه دي، قولوا لي ايه رايكم فيه، ولايك وشير بقى واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.